عام ونص وانايا مطايفه مع امي، ديما مرضى ليا بالقلب على وديت، وشحال من مرة كتسخف ليا على وديت، وتتقول لي اما انا هو، تنقول لها هو. سلام la famille، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم جيتكم فيديو جديد هذه المرة مع الاخت جيهان، بغات تيستي الدري اللي في حياتها. اول حاجة خويا نتمنى يعجبكم الفيديو، خليو واحد like، بارطاجي وما تخسروا والو. اللي بغى يتيستي على انستغرام ديالي، بزاف ديال ال messages عندي في فيسبوك، داكشي باش ما كنجاوبش بزاف. دوزوا على انستغرام، نتمنى يعجبكم الفيديو. السلام عليكم. سلام. دايرة اختي؟ ça va؟ ça va الحمد لله. اختي علاش قررتي tester؟ خويا اش غنقول لك، وليت مؤخرا كنشك شي شوية وصافي، داكشي علاش بغيت نصيفط. شحال دابا شي شويه؟ 3 سنين ونص. واش هي هكاك هكاك بغيتي تيستي ولا دارك شي حاجة؟ ما دار لي والو، غير انا قلبي ولا كيهرب شي شوية وصافي. كلشي عندك شي plan طرا عليك ما plan؟ كنت مجوجه ومطلقة المهم داكشي فاز. واش مع هذا ولا مع شي وحده؟ لا، مع واحد اخر. وهذا ما مجوجه به ما مخطوبه ما؟ لا، يلا كان بغى يخطبني ولكن ماما ما بغاش والده ديالك؟ كانت هضرات معاه وما بقاتش باغاه. علاش زعما ما بغاش؟ ما ارتاحتلوش؟ ما ارتاحتش ليه. وانت السبب الرئيسي اللي بغيتي تيستي؟ بغيت نتيستي نشوف واش بحالو بحال الاول ولا ولا استخش ولا عقلي جوج هو بوحدو ولا ما نعرف. نتمناو الخير. قولي لي شو شحال في عمره تقريبا؟ 36. 36، كبير هو. انت شحال في عمره؟ انا 27. شنو شربتي؟ شنو؟ ان شاء الله يطول في عمرك اختي. امين. قولي شنو السمية ديالو هو؟ سميتو بادر. بادر، تحية السي بادر. سيري النمرة اختي ديالو. 7. حافظه؟ 07. 61. زيدي. 69. كلشي لي بادر. بادر. الو، السلام عليكم. يا اخويا مزيان. سي بادر، لاباس بخير؟ الله يحفظك اخويا اللي يسالك. قول اخويا، معايا بادر 36 عام. اه. معايا بادر 36 عام. يا اخويا. قول اخويا بادر، تعطيني دقيقة من وقتك ممكن؟ مرحبا اخويا، نعطيك 10 دقائق علاش. الله يحفظك اخويا بدر. المهم اخويا حنا صونينا عليك على واحد الاسئلة، تقدر تجاوبنا عليهم الا كان ممكن؟ مرحبا اخويا، على الرسول يعني امر. المهم اخويا باش نزيد نشرح لك اكثر اخويا بدر، حنا كندير واحد المسابقة، شو اللي شارك معنا وربح كنعطيوه هدايا، وشاركت معنا واحد الانسانة وربحت واحد جوج هدايا. واش الشرط ديال هاد الهدايا باش تاخذهم هو نعطيك واحد الاسئلة تجاوبنا عليهم الا كان ممكن. مرحبا، ولكن اخويا شكون هاد الدريه؟ ولكن اخويا راه دابا هاد الاسئلة هما اللي خصني نسولك انا، فهمتي، باش تعرف. مرحبا اخويا. دابا باش تعرف هي راه حدانا وكتسمع في هادشي كامل. وباش انا عارف انا حداكم وانا الدريه ديالي اخويا عارفه ما كتوقفش مع الدراري، ما كتعطي لي نفرشي لا والو، باش انا عارف اخويا. المهم اخويا بدر صبر غير واحد الشويه غتعرف كلشي. مرحبا خويا. المهم اخويا بدر انت نعطيك الاسئلة، واش بغيت نعطيهم لك بثلاثة مفرقين ولا نعطيهم لك مجموعة باش انت تجاوب على اللي بغيتي، الاول الثاني اللي على خاطرك. انا اللي بغيت اخويا اللي حبيت. المهم اخويا بدر غير باش تعرف، المهم السؤال الاول، واش عندك شي وحده في حياتك؟ كاين اخويا العز. هي اللي كنت كتهضر لي عليها قبل ما كتخرج ما كتعطيني مرتك. لا والو. السؤال الثاني، كتبغيها؟ الله يا ودي كنموت عليها قد السما. استغفر الله العظيم. قد السما. قول لي اخويا بدر، ناوي تخطبها، خاطبها، مزوج بها؟ اخويا دابا اخويا مصاحبي فهمتي، ان شاء الله الخطوبة وموراها الزواج ان شاء الله. الله يسهل عليكم اخويا بدر. تقدر تقول لي السمية ديالها؟ هو اخر سؤال. سمي اخويا. واش متاكد بعدا بلي عندك وحده؟ عندي وحده اخويا، عندي في حياتي. تقدر تعطيني السمية؟ سميتها سلمى اخويا. سميتها سلمى. صار فيك غرامي خسارة اني تعرفوا معاك ضيعت ايامي. واش متاكد اخويا سميتها سلمى؟ اه. هاك اخويا ندوزها لك. اش اختي؟ انا ما بقاش شي حاجة كتجبرني معاك بزاف. وفينا سلمى. وبينا شكون هنايا؟ ما عرفتش. شكون معايا؟ هاويلي شكون معايا من نيتك؟ وانت يا اختي الا كنتي اللي بغيتك واش نبقى ولا ما كنت ما في ما كانش مدريكه شي مسلطه كتصوني علينا. ياك. شي فكرة. وليت مدريكه دابا انا. وشنو اختي دابا انت سميتك؟ عارف الله شنو سميتك. لا ما عرفتينيش جهاد، نسيتيها كاع نتايا، نسيتي فاش كتوقف على 1500 والدرهمات وتيوصلوك 1000 درهمات ويوصلوك. كانت زوينة. خسر لي الموطور عافاك جهاد، صيفط لي شنو الحبس؟ راه انت هو الحبس بعيني. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. دابا انت راجل نتايا. كنعرفك واش مريضه ولا ما. لا انت اللي قلتي لي مريض. شوف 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 شحال دير. اختي انا عندي اختي وحده سميتها سان، ما عرفتش شحال دير، ما كنعرف. وعرفتي هادشي اللي درتيه ليا انايا بغيتي يوقع لاختك وبنتك ان شاء الله منين تولدها. الله يجيب اللي ينصب لك عليها. ان شاء الله. سير سير المدرك، نقلب على شي واحد اخر. خويا اسمعني اسمعني، واش ما عندك حتى شي وحده في حياتك سميتها سلمى؟ ما عندك حتى زعما وحده زعما في حياتك سميتها سلمى؟ وهي باش تعطينا وباش تعطي اخو دابا انت هاد البنت هادي عندك وحده في حياتك، قلتي انت عندك هي سلمى، وهاد البنت هادي اللي حدايا. انت انا ما كنعرف اخويا ما هو. 3 سنين ونص وما كتعرفنيش، 3 سنين ونص وما كتعرفنيش، 3 سنين ونص ديال النصب والحشيه مع قبك وما كتعرفنيش. كي درتي ليا؟ كي درتي ليا؟ عارفه سميتك. كي درتي ليا؟ كي درتي ليا؟ انت مالك دايخ ولا مالك؟ هي المدركه في حالاتك اختي، بيني وبينك ما 3 سنين في النص. وراه هاد المدركه هي اللي غادي تجبد، وهي اللي غادي تجبد لك داكشي كامل اللي كانت كتصيفط لك، دوك الوراق ديال وافاكاش والفلوس اللي كيتفيرساو لك في ال compte ديالك. شكون كيفيرسيهم لك؟ خالتك. والله ما كتمرك. اختي جيهان بلا ما تغيري عجاجة زعما صافي. اش دابا مالك؟ شنو كاين؟ عاودي، شنو هو؟ شي معاه صدق هو مع واحد اخر؟ كنت معاه، تيوقف على الفلوس، يعيط ليا في اي دقيقة كنصيفطهم له، اي حاجة بغاها كنعطيها له. دابا معذر. كاين في هذا الشهر هذا كان جاي يخطبني، تيتسنى، قال لك اختو غادي تهبط من هولندا باش غادي تجي باش توقف له في العرس، باش غادي دير له، باش غادي تفعل له. صدقات اختي وغادي جاية توقف له على سلمى ماشي على جيهان. هو عنده واحد اخر. اش كتقولي على هادشي اللي طرا؟ حسبي. بقات ماماك صدقات هي اللي بصح. صدقات ماما اللي vrai. انا مبقاش فيك الحال. انا والله الا تنبغي نقول لاي واحد بنادم يديها في كلام والديه من الاحسن. دابا بغيت نعرف علاش بدلتك زعما 3 سنين ونص ما نعرف بان له ال plan عاوتاني. راه شوف عاود هذيك اللي كنت انا تنعطيه 1000 وهي كتعطيه 2000، ما تقدرش تعرف. انا مبقاش فيك الحال اختي. شوف حتى ديك الساعة ال marché بان لها تيدي لها رزقها اختي. خويا راه ما بقى فيا والو، انا بقى فيا غير رزقي اللي عاطياه والفلوس اللي ضيعت عليه وحياتي اللي مضيعة معاه. هضرت الوالد. انا هضرت مولي عام ونص وانا مطايفه مع امي، ديما مرضى ليا بالقلب على وديت، وشحال من مرة كتسخف ليا على وديت وتتقول لي اما انا هو، تنقول لها هو. شنو هاد شنو بغيتي؟ يعني اختي شوفي شوفي. شنو طالت في رواح ندير شي حاجة في راسي؟ شنو؟ عندي اختي بشوي. ما خويا ما نكذبش عليك، شي حاجة غادي نديرها في راسي ماشي هي هذيك، ولا غادي نصدق ما نعرف، والله ما نعرف. الله يدوز هاد النهار على خير. بقى فيك الحال اختي. بالله والله العظيم الله يدير شي شاول ديال الخير وصافي. هاني اختي ما يبقاش فيك الحال اختي جيهان. شوفي مشى يجي، شوفي مشى واحد يجي واحد، مازال اختي ولاد الناس في هاد البلاد. لا لا باينة باينة باينة. اختي الله نحس بك تترعدي بوحدك ما اخويا شتاتني السقفه انا يا هاد ال tension ما نعرف. كتمشي طيحي لها. ما نعرف اخويا، لا اله الا الله والله. واش مريض؟ فاش كنتعصب شي طيح ليا ال tension اخويا. شوية عليك اختي، اجي اجي قربي حدايا باش يجي طيحي لها اختي. صافي شوية عليك، ما تخافي من التعليق. اجي اختي اجي انت.